السلام عليكم ومرحبا بكم مرة جديدة في فيديو جديد. دونك للتذكير فقط أنا في لا فيديو اللي فات دونك هضرنا على لا لتر دانفيتاسيون وهضرنا على لا لتر دو فو وشفنا كيفاش أننا نكتبوهم بأبسط طريقة ممكنة وبدي اكسبرسيون اللي أي واحد ممكن يعقل عليهم ويحفظهم ويستعملهم في أي موضوع كان عنده علاقة بلا لتر دانفيتاسيون ولا لا لتر دو فو. داكوغ تري بيان. اليوم غادي نشوفو ندوزو نكملو الخدمه ديالنا على لا برودكسيون اكريت. دونك هذا الجزء الثاني نعتبروه الجزء الثاني في لا برودكسيون اكريت. مازال عندنا الجزء الثالث واللي غادي يكون عنده علاقه بلو ريسي دو في، يعني نهضروا على الحياه ديالنا، نوصف نعطيو معلومات علينا شنو تنبغيو وشنو ما تنبغيوش. دونك هذه لا دوزيام بارتي ديال البروغرام. دونك البروغرام بالفرنسيه فيه جوج، كاين لي لتر وكاين لو ريسي دو في. دونك حنا في هاد لا فيديو الثاني غادي نهضروا على الجزء الثاني ديال لا لتر واللي غادي نخصصوه لا لتر ادمينستراتيف، يعني الرساله الاداريه. ونشوفوا عاوتاني نحاولوا اننا نفهموا كيفاش تكتب لا لتر ادمينستراتيف، ونشوفوا كيفاش نكتبوا لا لتر دوتوريزاسيون، يعني طلب الاذن. داكوغ. ونشوفوا لا لتر دو روميرسيومون، يعني ديال الشكر، رساله شكر، واللي تيكونوا مرتبطين ببعضياتهم. يعني اون فوا تكون عندنا لا لتر دوتوريزاسيون اوتوماتيكمون تنكتبوا لا لتر دو روميرسيومون. وغادي نشوفوا بشي طريقه بسيطه وبكلمات بساط اللي نعقلوا عليهم، واللي حتى اللي ما فاهمش مثلا مثلا اللي دايرين فرنسيه مثلا احرار ولا شي حاجه ما تيكونش عندهم درايه بلا برودكسيون كري، تيكون المستوى ديالهم ضعيف في الفرنسيه، ولكن حتى هما ممكن انهم يستافدوا من هاد لا فيديو ويحفظوا ويطبقوه على اي موضوع عنده علاقه بلا لتر دوتوريزاسيون. دونك نبداو ان شاء الله. دونك اول حاجه غنبداو بها لا لتر دوتوريزاسيون، وحنا غنبداو بواحد لو سوجي، واحد لو سوجي والتاليه فيكم كانوا داروا في القسم. داكوغ. وهذه فرصه اننا عاوتاني نذكروا به. دونك تري بيان. دونك هو لو سوجي الموضوع. اي واحد فوق ملي تيكون عندكم انشاء مثلا لا برودكسيون اكريت، ضروري تيكون عندنا واحد لو سوجي هو اللي تنطلقوا منه باش نكتبوا. دونك حنا نقراو هذا لو سوجي ونطبقوا عليه. دونك à l'occasion de la journée internationale de la femme célébrée chaque année le 8 mars، يعني بمناسبة اليوم العالمي للمرأة اللي تحتفل به كل 8 مارس، tes amis et toi souhaitez organiser une fête au sein de votre collège. يعني انت والاصدقاء ديالك تيقراو معاك بغيتو ديروا واحد الحفلة في الكوليج ديالكم. rédiger donc ou bien rédiger donc rédiger une lettre à votre directeur pour lui demander l'autorisation. تكتبوا واحد الرساله للمدير باش تطلبوا منه الاذن باش ديروا ديك الحفله. تري بيان تري بيان. انا دونك مثلا عندي كون السوجي بحال هذا، يعني ما خصنيش نقراه غير نقراه قرايه واحده وندوز، لا، اهم حاجه هو خصني نستعمل ناخذ الكلمات المفاتيح، يعني لي مو كلي اللي غادي يعاونوني واللي هما اللي غادي نستعملوهم في لا لتر. مثلا اللي مهمين بزاف هما مثلا à l'occasion donc de la journée internationale de la femme célébrée chaque année le 8 mars. دونك هذه اون فراز عطاوها لي واجده كاينه، دونك انا هذه غنستعملها كامله. داكوغ. هاد لا فراز كامله نقدر نعتبرها جمله مفتاح، يعني غادي نحتاجها ضروري. عاوتاني عندنا organiser une fête. داكوغ. اورغانيزي اون فيت، حتى هذه نقدر نعتبروها حتى هي واحد ليكسبرسيون اللي غادي نستعملوه حتى هو. وعندنا بيان سور لوتوريزاسيون، دوموندي لوتوريزاسيون، يعني شنو غادي ندير بالضبط، شنو نطلب مني لوتوريزاسيون. داكوغ. دونك تيشرحوا لنا لا سيتوياسيون، من بعد تيطلبوا منا شنو غنديروا. مثلا هما قالوا لنا بمناسبه هذا اليوم العالمي للمراه قررتوا ديروا واحد الحفله في الكوليج ديالكم. دونك شنو المطلوب منك؟ دونك ريديجي ريديجي اون لتر ا فوتر، دونك ريديجي اون لتر ا فوتر ديريكتور بور لوي دوموندو لوتوريزاسيون. دونك سهله، نطلب منك انك دير اون لتر دوتوريزاسيون ببساطه. داكوغ. دونك هاد الكلمات اللي ولا هاد الجمل اللي سطرت اليوم هادو مهمين بزاف لدرجه انهم هما اللي غنطلع عليهم الفيلم. داكوغ. دونك انت خصك تفهمهم، خصك تعرفهم باش تستعملهم، لحقاش دونك الا قلت لكم باللي لا لتر ادمينستراتيف يعني الرساله الاداريه هي ابسط بكثير
il est plus facile que la lettre personnelle. La lettre personnelle ما تيكونش عندنا شي موضوع محدد، يعني تقدر تهضر على اي حاجه، تدخل لانفيتاسيون مع لي فو، تهضر على راسك، تهضر على اي حاجه في لا lettre personnelle. ولكن في لا lettre administrative داك الشيء بريسي، يعني داك الشيء واضح، نديرو ما قل ودل. دونك هاد ما قل ودل تناخدهم لو سوجي، نحاول ما امكن انني نستغل لو سوجي بين نبغي نكتب لا بروتيكسيون كريت، وهادشي اللي غادي نوضحو لكم دابا. دونك فوالا لو سوجي. دونك اهم حاجه قبل ما نبداو نهضروا على لا لتر دوتوريزاسيون شنو تيكون فيها، نهضروا بعدا على لا فورم، يعني كيفاش نكتب لا لتر ادمينستراتيف بصفه عامه. دونك كيما شفنا في لا فيديو اللي فات لا فورم ديال لا لتر بيرسونيل، دابا غادي نشوفوا لا فورم دو لا لتر ادمينستراتيف، يعني كيفاش نكتب لا لتر ادمينستراتيف. دونك هادو اللي بالاحمر اللي كاتب انا بالحمر هنا، نتوما ما خصكمش تكتبوهم، داكوغ، ما خصكمش تكتبوهم، يعني انا غير تنوضح لك شنو خصك دير. دونك هي كل حاجه سميتها لك، عطيتك السميه ديالها، داكوغ، باستثناء هاد اوبجي، هاد اوبجي هي اللي خصك تكتب، داكوغ، هي اللي من هاد كاع هاد ليزيكسبرسيون اوبجي هي اللي خصك تكتبها، اما الاخرين غير عطيتك كل حاجه وسميتها. تري بيان. دونك اول حاجه تنبداو دونك ليو اي دات. دونك اول حاجه ماشي بلا دات عاد لو ليو، لا، لو ليو عاد لا دات، يعني وغالبا تتكون المدينه، مثلا عندنا فاز، داكوغ، نديرو واحد الفيرغول هنايا، فاز لو 10 جونفيي 2021. دونك فوالا هذا هكا تنكتبو، تنبدا بالمدينه هي الاولى، تنعطي التاريخ. انا كتبتها هنا، شوف في المكان، في ذاك المكان بالضبط، يعني انت في لا برودكسيون اكريت تكتبها في ذاك المكان، التاريخ تيكون الفوق على اليمين بحال هكا، داكوغ، تري بيان. دونك ندوزو عاوتاني هنا شنو تيجي لنا، تنهبطو بواحد السطر وتنديرو لي كوردوني دو ليميتور. نعاودها، هاد لي كوردوني دو ليميتور بالاحمر ما نكتبهاش. شنو هي لي كوردوني دو ليميتور؟ يعني المعلومات ديال هذاك اللي صيفط الرساله. مثلا الا غتكتب انت تصيفط الرساله بسميتك، غدير سميتك مثلا هنايا فلان بن فلان، داكوغ، مثلا انا ندير يونس مغنوج مثلا، ياك غادي ندير مثلا الزنقه فين تنسكن ونيميرو التليفون، وإلا عندي جيميل تا هو ندير جيميل، يعني الايميل ديالي، سينو نكتب غير السميه والعنوان والتليفون، داكوغ، تري بيان. هنا مثلا عندنا نتوما تكتبوا المدير، يعني شكون نتوما، بحال اللي قلنا élève de 3e année، دونك élève de 3e année كوليج، دونك élève de 3 يعني تلاميذ سنه ثالثه اعدادي كوليج، ونعطي السميه الكوليج ديالي هنايا، فوالا، يعني ما تعطي لها نمره التليفون لا والو، لا على ادريس. فوقاش نعطيو نمره التليفون ولا ادريس في السميه؟ الا كنت نكتب الرساله بسميتي، هنايا élève de 3e année كوليج، نعطي السميه ديال الكوليج. تري بيان. هادو المعلومات ديال ليميتور، يعني المرسل. عاوتاني تنجي هنايا بحال الا غنجي تحت لا دات، ولكني تنقص واحد السطر، عاوتاني تنقص واحد السطر باش يجيني مخالف شويه على هاد لي كوردوني دو ليميتور، بحال اللي تنجي نكتبها هنا في نفس، شوف حتى هي غادي تاخذ نفس لا فورم بحال هكا بالضبط. دونك هنايا تنديرو الكوردوني دو ديستيناتير، يعني داك الشخص اللي غنصيفطو الرساله، وغالبا تنعطيو له ماشي السميه ديالو، ولكن تنشوفوا الخدمه، شنو الخدمه ديالو. مثلا هنا مسيو لو ديريكتور دو كوليج، يعني الى السيد المدير اعداديات، ولا نكتب السميه ديال الاعدادي هنا مسيو لو ديريكتور. ولا كانت مثلا مرا نقولوا مدام لا ديريكتريس دو كوليج، دونك مسيو لو ديريكتور ولا مدام لا ديريكتريس دو كوليج، نعطي السميه ديال لو كوليج هنايا. تري بيان. من بعد تندوز للاوبجي. الاوبجي هي الموضوع. حنا عندك عندك طلب اذن، دونك دوموند دوتوريزاسيون دو، دوموند دوتوريزاسيون دو. دونك هادو كاع اللي غتشوفهم مكتوبين بالموف، دونك هادو ما تيتبدلوش، هادو غتحفظهم وتخليهم كيما هما وتطبقهم على اي رساله ولا اي لتر دوتوريزاسيون. Donc, je nous demande célébrer, donc demande d'autorisation de célébrer la journée mondiale de la femme, يعني احتفال باليوم العالمي للمرأة. Donc, مين جبت أنا هاد demande d'autorisation؟ هاي demande d'autorisation de، donc هاد demande دائما تستعملها مع أي رسالة ديال الإذن، ولكن هاد سمحولي، ولكن هاد célébrer la journée mondiale de la femme جبتو من لو سوجي، هو لو سوجي هنا اللي عندنا هنايا. Donc d'organiser donc le journée internationale de la femme, hein, la journée célébrer la journée internationale de la femme. جبت لو سوجي متما. Très bien. ونكتبو هنايا شنو لما بغيتي تطلب هاد لوتوريزاسيون باش شنو غدير؟ دونك دوموند دوتوريزاسيون دو célébrer يعني احتفال بلا journée mondiale de la femme. Très bien.
دونك انا كتبت له الطلب ديال الاذن وعطيته الموضوع ديال الاذن اللي بغيت. داكوغ تري بيان. عندنا مثلا فورمول دابيل. هاد الفورمول دابيل ما نكتبهاش. شنو هي لا فورمول دابيل؟ هي هاد مسيو لو ديريكتور ولا مدام لا ديريكتريس ولا مسيو لو بريزيدون على حسب الشخص اللي غادي الخدمه ديالو، يعني شنو هو. اما غنبدا بمدام ولا ندير مسيو. داكوغ لو ديريكتور ولا لا ديريكتريس ولا لو بريزيدون. تري بيان. دونك هادي لا فورمول دابيل تتكون هنا بالضبط. دونك كيفاش غادي نبدا الرساله ديالي، يعني لا ليتر دوتوريزاسيون. كاين بزاف ديال لي مويان، كاين بزاف ديال ليكسبرسيون اللي ممكن نستعملهم باش انا نبدا لا ليتر ديالي، لا ليتر دوتوريزاسيون. انا اختاريت لكم واحد ليكسبرسيون اللي معروفين وجاري بهم العمل وتنستعملهم بزاف. دونك كاع هادو اللي بالموف هانتوما الا جيتو تشوفوا باللي هادو كاع اللي بالموف ما تيتبدلوش، تيبقاو كما هما، نطبقهم في اي رساله ديال اللي بغيت نطلب فيها الاذن، يعني لا ليتر دوتوريزاسيون. يعني الا جينا نشوفوا داكشي اللي غيتبدل، شنو عندنا؟ هاد سيليبري لا جورني مونديال دو لا فام. داكوغ مثلا وهذا الموضوع ها انتم، ومين جبنا هاد جوج كلمات؟ منين جبناهم هاد جوج لي فراس؟ كاينين في لو سوجي، بمعنى انني انا الا حفظت هاد لي زيكسبرسيون هادو وعقلت عليهم، يعني شنو غنبقى نبدل على حسب الموضوع اللي عطاوني، غادي نبدل هاد الجوج هادو صافي. هادشي اللي كاين. دونك نبداو. دونك نقدروا نقولوا نو زافون، الا كنتو مجموعه بكم غتقولوا نو زافون لونور، وإلا كنتي انت اللي غادي تصيفط، ولا كنتي انت اللي غادي تصيفط هاد الرساله ولا بغيتي بسميتك غتقول جي لونور. دونك نو زافون بيان جي لونور دو سوليسيتي دو فوتر بيانفيونس لوتوريزاسيون دو. داكوغ لوتوريزاسيون دو. هنا شنو هاد دو؟ هادو يجي بها الموضوع. داكوغ لوتوريزاسيون مثلا هنا شنو نكتبو؟ داكوغ مثلا لوتوريزاسيون كوا شنو عجبنا لوتوريزاسيون ديال مثلا دورغانيزي، هي هذه اللي كتبنا الفوق، اللي كتبنا في لوبجي، هي اللي غنديروها هنايا. لوتوريزاسيون دو سيليبري مثلا، سيليبري لا جورني، ونعطي الموضوع فوالا لا جورني mondiale مثلا de la femme. Nous avons bien j'ai l'honneur de solliciter de votre bienveillance l'autorisation de. داكشي اللي درتيه في لوبجي، الموضوع د لوبجي هو اللي غادي دير هنايا l'autorisation de célébrer la journée mondiale à l'occasion donc d'organiser. لا ماشي هنا غنديرو d'organiser l'autorisation d'organiser. Voilà. D'organiser une fête. مثلا هنا غنديرو حفلة، غنديرو une fête. Voilà, d'organiser une fête à l'occasion de la journée mondiale de la femme qui aura lieu le 8 mars prochain. Donc d'organiser une fête. L'autorisation là je بغيت هذيك l'organiser باش دير حفلة. Donc d'organiser une fête. هاد organiser une fête مين جبناها عاوتاني؟ كاينة هي organiser une fête. ها هي. دونك جبناها. دونك حنا تنستغلو لو سوجي اللي عطانا، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. سي بون. دونك ا لوكازيون دو، يعني هاد الحفله اش بغيتي ديرها بمناسبات، وتشوف ديك المناسبه اللي عندك تمايا، وغالبا تعطيوها لك في لو سوجي. دونك وهنايا vous trouverez ces joies le programme complet de notre fête، يعني وغادي تقول له بلي غادي تلقى البروغرام ديال الحفله غادي تلقاه مع هاد دوموند دوتوريزاسيون، وهادي نقدروا نستعملوها في اي لتر دوتوريزاسيون. ولكن هنايا نوتر فيت، نتايا غادي دير اون فيت. كاين مثلا اللي غيدير مثلا شي مثلا اون سواغي امسيه، كاين اللي غيدير مثلا شي كونفيرونس، داكور، كاين اللي غيدير مثلا شي اكسبوزي، شي عرض. دونك على حساب شنو نطلب منك. تري بيان. فوالا. دونك هذا لو كور دو تكست. دونك راه هذا هو بحال قلنا هذا هو اهم حاجه كاين في لا لتر دوتوريزاسيون هي هذه. دونك كلمات بساطه. دونك هاد الكلمات كاع اللي مكتوبه بالكحل مين جبناهم من لو سوجي اللي عطاونا، يعني ما جبت حتى شي حاجه من عندي. اللي كفي انني غير نعقل على هاد لي زيكسبرسيون اللي عندي هنايا ونطبقهم على اي لتر دوتوريزاسيون. وخلاص عندنا لا فورمول فينال، هذه النهايه. لا فورمول فينال تنسالي بها اي لتر ادمينستراتيف كما بغات تكون، تنسالي بها هكا. دون l'attente d'une réponse favorable veuillez agréer monsieur ou la madame على حسب l'expression de nous. وإلا كنتي انت غتقول مي salutations
ديستانغي. دونك هذه ما تتبدلش نديروها في اي لتر ادمينستراتيف كما بغات تكون، ديال الشكر ديال لوتوريزاسيون ديال كما بغات تكون. داكور. من بعد تندير لا سينياتور. لا سينياتور ما تنسنيش، لا تنكتب سميتي. هنا تندير سميتي مثلا، هنا اليف دو 3 اني، نقدر ندير مثلا سميتي هنايا. داكور. نكتب غير سميتي. فوالا سميتي ونسني، ندير سميتي عاد نسني. تري بيان. دونك فوالا، دونك هكا تنكتبو لا لتر ادمينستراتيف، هو لا فورم ديالها، وهكا تنكتبو لا لتر دو اوتوريزاسيون. دونك تنتمنى انه يكون الشرح ديالي كان بسيط وسهل. تري بيان. دونك كيما نعاود، دونك هادو كاع اللي مكتوبين بالموف خصك تعقل عليهم، وهاد الشيء اللي مكتوب بالكحل هو تيكون معطيه لك في لو سوجي. داكوغ. يعني ما غتجيب حتى حاجه من عندك، يعني غتدخل الامتحان وانت كلشي عندك. فوالا تري بيان. دونك دابا عندنا لا لتر دوتوريزاسيون. شنو تيجي موراها؟ نفترضوا هذا المدير هذا صافي قال لكم وي جاكسبت، يعني قبل انه يعطيكم لوتوريزاسيون. غتوليو تكتبوا له واحد لا لتر. شنو غديروا فيها؟ غادي تشكروه. هنا تنجيو لا لتر de remerciement. Donc le sujet, le directeur vous a donné l'autorisation d'organiser en fête à l'occasion de la journée mondiale de la femme. Vous lui envoyez une lettre pour lui exprimer des remerciements. يعني هو قبل عطاكم l'autorisation، انت غتكتبوا له une lettre de remerciement. Donc la même chose عاوتاني، نفس الطريقة، نفس لا فورم. تنكتب لا دات، لو lieu la date، عاوتاني les coordonnées du destinataire. لوبجي، هنا لوبجي دائما في لوبجي نكتبو رسالة شكر، ندير غوميرسيومون فقط، ندير غوميرسيومون بوان. ونجي مسيو لو ديريكتور. داكوغ. هانتوما لاحظوا عندنا كلمة وحدة اللي بالكحل، كلمة وحدة بالكحل، يعني هاد الكلمة لا جورني مونديال دو لا فام كي اورا ليو لو 8 مارس بروشان. مي جبناها من لو سوجي. فوالا يعني بحال اللي غادي تاخذ غير داكشي اللي مطلوب منك يعني وتحط، اما الشيء الاخر كله غتطبقوا على اي رساله شكر. Par la présente, nous souhaitons vous remercier pour votre autorisation d'organiser une fête à l'occasion de. يعني donc nous souhaitons مثلا بغينا نقدموا الشكر ديالنا pour votre autorisation يعني الإذن عطيتينا d'organiser une fête à l'occasion de la journée mondiale de la femme qui aura lieu le 8 mars. Très bien. هنايا دونك هاد لا جورني مونديال يقدر يجي اي حاجه نعطيها في لو سوجي، تقدر تحيد هاد لا جورني مونديال دو لا فام وديرو تمايا. صافي. toute proposition de votre part sera la bienvenue. هذه حتى هي نقدروا نديروها. toute proposition de votre part sera la bienvenue، يعني واي اقتراح من طرفكم فهو مرحب به، يعني تنديروها هنايا باش تعطي قيمه لداك السيد. donc toute proposition de votre part sera la bienvenue. دونك حتى هذه نقدروا نزيدوها غير باش ما نكونوش كاتبين جوج كلمات، لا نزيدوها هنايا باش تبان شويه باللي انا كتبنا بزاف. très bien. donc par la présente nous souhaitons vous remercier pour votre autorisation d'organiser une fête à l'occasion de يعني بمناسبات و toute proposition de votre part sera bienvenue. donc ايش واحد يقول لي هادشي راه ساهل وبسيط، واش هادشي كافي؟ دونك هادشي راه كافي باش انك تجيب 8 على 8 في الامتحان المحلي. داكوغ. في لا برودكسيون اكريت يعني ما مطلوبش منك تكتب شي حاجه ما كايناش وتكتب بزاف، لا خصك تكتب داكشي قليل ويكون داكشي واضح وسهل وتحترم لا فورم دو لا لتر ادمينستراتيف. فوالا هنايا دونك فوالا هنا عندكم بزاف ديال لي زيكسبرسيون باش ديروا لا فورمول فينال. مثلا نقولوا افيك توت نوتر ولا ما ريكونيسونس. انا على حساب الا كنتو بزاف بكم لي صيفطوا رساله غتقولوا افيك توت نوتر ريكونيسونس، ولا كنتي انت اللي كاتب رساله غتقول avec toute ma reconnaissance je nous ولا nous، ولا حتى كنتي انت اللي كاتب غتقول je vous prie، ولا كنتو كاملين غتقولوا nous vous prions. d'accord. donc je donc نحاول انا donc je vous prie. donc je تمشي مع prie، ولا كنتو مجموعه بكم غتقولوا nous. d'accord. donc nous vous prions. donc nous donc conjugaison هنايا. donc la conjugaison وغالبا تكون عندك je. donc je vous prie ولا nous vous prions de recevoir madame ولا monsieur l'expression de madame la directrice ou monsieur le directeur l'expression de ma considération respectueuse. سي بون. دونك شي حاجه بسيطه وسهله. دونك هادشي كامل اللي مكتوب من الموف قلت لكم ما تتغيرش،
تقدر تعقل عليه تحفظو، تعطيه واحد 5 دقائق تحفظو وتمشي دوز الامتحان ديالك، وغتجيب تاكد وغتجيب اون بون نوت. بالحق الا احترمتي لا فورم دو لا لتر ادمينستريف، ماشي تكتب التاريخ هنايا والسميه هنا، لا، خصك تعرف كي تكتب كل حاجه تحطها في بلاصتها. دونك فوالا، دونك هكا تنكتبوا لا لتر دوتوريزاسيون وتنكتبوا لا لتر دو روميرسيومون. نتمنى ان الشرح ديالي يكون سهل وواضح، ومهم وصلت لكم الفكره كما خصها توصل. دونك تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وفي الفيديو الجاي غادي نخصصوه المراجعه ديال الدروس ديال لونغ كومونيكاسيون. داكوغ، وغادي نشوفو مع تمارين. دونك غنشرح لكم ونعطيكم عاوتاني تمارين، دونك باش من هنا الامتحان المحلي ان شاء الله تكونوا واجدين. دونك تبارك الله عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد.